نور عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في تمام الصحه والعافيه. نلقاكم الفيديو نتوما 5 وفي صحيحه جيده يا ربي. كما كتشوفوا غندير معكم روتين اللي انا كنت تابعاه وانا مريضه بهذا الرواح. كما كتعرفوا ان بزاف ديال الناس اللي مرض به، الله يشافي كل مريض يا ربي، وخصوصا ان هذا الريح الا جابوا غير واحد في الدار فعولوا على ان الدار كامله كتمرض. المهم هذا الروتين روتين فيه واحد الافاده ما يمشيش بالكم في الروتين اللي على بالكم، وانما روتين مفيد. تحيه للناس ديال الروتينات اللي كيعطيونا افاده وكيشاركوا معنا الطاقه الايجابيه، فشكرا لهم. هنايا راه دفق ليا هذا الماء. ما علينا. انا اش كنت كندير في الليل تنشد البلبوله ديال التشعير وتنرقدها كما شفتوا في هاد الكاسونه في الماء مع شويه ديال الحلبه، ولكن ماشي البلبوله اللي كتاخذوها من الحانوت ولا من الهاريه، وانما البلبوله ديال التشعير. الا ما كنتوش مصايبينها في الدار فكتباع ديال التشعير يعني، والا هذوك ديال التعاونيات اللي كتكون مكتوبه فيهم بيو راها كتكون هذيك هي اللي طيبوا، هذيك هي اللي تستافدوا منها. المهم كنرقدها انا في الليل هي والحلبه، وفي الصباح كما شفتوا كناخذ طنجه ندير فيها الماء والثومه والبصله وزيت الزيتون كما كتشوفوا يعني زيت العود، وكنخلي داك الماء حتى يطبخ صافي. وكنزيد ندير الملحه، ندير الابزار، وندير هذا القزبر كنتفكروا القزبر مطحون. كما كتعرفوا انه مفيد بزاف، فصدقوني هاد البلبوله ديال الشعير راه مفيده في هاد الايام ديال هاد الرواح، كتساعد الجسم. وندوزو اللي هو مفيد فيها، كنديروا واحد المعلقه ديال الحب رشاد او السانوج، معلقه ديال الحلبه، معلقه ديال زرعه الكتان، معلقه ديال الحب رشاد صافي. انا منقيه كل وحده ومديرها في القريعه صافي، غير هندوز عليهم بيدي وصافي. الا كنت ناسيه شي حاجه صافي، وغادا نديرهم في هذيك البلبوله يطبخوا معاها كما كتشوفوا معايا. فراه هذا الشيء هو اللي غادي يزيد ينفعكم. انا صدقوني راه ما خديت حتى شي دواء سوى هاد الطريطمون ولا هاد الروتين هو اللي كنت كندير. انا غنتقاسموا معكم ونتشاركوا معكم. المهم غادا ندير البلبوله ديال التشعير، غندير هاد القياس صافي، وغنبقى نحرك مره نحرك حتى هطيب، ونضيف لها شويه ديال الحليب. غندوز دابا المشروبات اللي انا كنت كنستعن بهم وكنشربهم. اول حاجه غناخذ القرعه ديال الدجاج بطبيعه الحال. اشنو غادا ندير فيها البنات؟ غادا ندير فيها الحامض، واستغلوا هذا الحامض البلدي. راه واحد اش نقول لكم، واحد زعما واحد الافاده في هذا الحامض البلدي راه خطيره، وهذا هو الوقت ديالو. استغلوه عصروه شربوه ديروه مع الوصفات ديالكم في كل شيء يعني غزال. هناخذ واحد 2 طرونشيات اولا 2 دوائر، غادا نضيفهم في هاد القرعه هذه. غندير واحد العود ديال القرفه بطبيعه الحال راني ماسحاهم دايرها في القرعه. غندير واحد 4 حتى ل5 الحبيبات ديال القرنفل، وغادا ندير واحد طريف ديال الزنجبيل اولا سكينجبير طري، غير واحد طريف صغير. هادشي اللي كاين. غادا نقيه بطبيعه الحال وغادا نغسلو، وغادا نضيفو لهاد القرعه اللي غادا نكب عليهم الماء طيب. غادا نخليه ومني يدفى
راه بطبيعة الحال في ساعة غادي يبرد لينا، راه الحال بارد، غير يدفى وغادي تبقاو دورو تشربوا منه. هتستعنوا بهذا الماء هذا. كاين اللي هيسول هيقول لك واش دائما، لا، غير في هذا البيريود هذه اللي الانسان اللي هو متصاب بهذا الرواح هذا. فهاد المكونات اللي شفتوني انا ودرتهم في هذا الماء مني يطلقوا، فكل حاجه من هاد الحوايج اللي درت فهي كتفيد بزاف بزاف في هاد النزلات البرد ديال البرد، وفي هاد الرواح اللي حنا بالدارجه العامه ديالنا كنقولوا الرواح. هنايا القلعه خليتها على جنب انها تبرد، وغنبقى ندور ونشرب فيها. هنايا دزت لهاد البلبوله الشعير، درت فيها شويه الحليب. هي الا قدرتوا عليها بلا حليب كان احسن، ولكن انا ما نقدرش نشربها، ما نكذبش عليكم، بلا حليب. الا كان البوليسيما كتجي بنينه، ولكن انا اكتفيت بهاد الحليب، درت منه شويه. اتاي مفيد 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 بزاف بزاف، وانا من الناس العشاقه ديال اتاي. فنقول لكم هاد طيله هاد المده وانا مريضه باش كنت كنعمر اتاي. كما كتعرفوا فاتاي راه كلشي كيعرف يطيبو. هذه انا هي الطريقه ديالي، وراه مشاركه معكم واحد الفيديو فيه كيفاش كنعمر اتاي. المهم انا ماشي هذا هو الهدف ديالي من هذا الشيء، غير اشنو غادا ندير فيه. يعني اتاي غادا ندير فيه هاد الاعشاب، هما اللي متعمده انكم هتشوفوهم معايا، اللي مفيدين بزاف بزاف. كل عشبه الا جينا ندويو عليها فخاصنا ليها واحد الفيديو بوحديتو. المهم انا كنت كنعمر فيما نعمر اتاي، كندير هاد العشوب هادو اللي الاعشاب اللي غادي تشوفوا معايا. انا باقا مديراهم في البواطه هنايا باش نوريهم لكم. عندي هذه المرد الدوش هذه، وهذاك الشيبه الاخرى. وانما الا درت هاد الاعشاب راه ما كنديرش الشيبه بطبيعه الحال. الا عمرت دابا اتاي كنولي في العشيه كندير بالشيبه وهكذا. اما هاد الاعشاب فكنديرهم كاملين دقه وحده. درت هذيك كيما شفتوه. هندير دابا السالميه، هذه السالميه هندير منها واحد العريش كيما شفتوه. وغادا ندير عندي فليو، ها هو فليو طري، راك كتشوفوا خضر وغزاله. حتى البنه ديال هاد الاعشاب زوينه، يعني ماشي اللي ما تعجبكم ولا هذه، يعني البنه ديالتهم زوينه كما كتشوفوا. وعندي هنايا النعناع العبدي، حتى هو كيجي زوين وفوائده كثيره. هاد العبدي يعني زوين، راه غنى عن التعريف. المهم صافي شحرت انا اتاي، غسلت هاد الاعشاب صافي ودرتها في البراد ديال اتاي، وضفت السكر. هادشي اللي كاين هذا هو باش كنت كنعمر انا اتاي، حجه وحويجه كما كنقولوا. في نفس الوقت كتعمروا يعني واحد المشروب ساخن ان كتشربوه، وفي نفس الوقت هذوك الاعشاب غادي يفيدوكم بزاف بزاف هاد النزلات ديال البرد. وفي هاد الفتره هذه فاستعنوا بهذا الكاس ديال الاتاي، راه ادويه ومنفعه للجسم وكيساعدكم في الشفاء باذن الله يا ربي. وهذا الكويس للناس العزاز على قلبي. المهم كان هذا هو الكويس ديال اتاي اللي انا كيفاش كنت دست كنعمرو بهاد الاعشاب. صافي هنايا راه طابت البلبوله ديالي ديال التشعير، كبيت في هذيك الجبيبينيه، وغادي نكب شويه ديال زيت العود اولا زيت الزيتون فيها. وكما لاحظتوا واحد القضيه، انا راه ما درتش الزعتر فيها، وانما غادا نديرو هنا في الجبانيه. ما درتوش انايا في الطنجره، غادا نديرو هنايا نحك واحد شويه ديال الزعتر، غادا نحكو بين الكفوف ديال ايدي في الجبانيه. وهنايا هتستافدوا منه كتر وكتر. صافي. وحاجه اخرى كنت كندير وهي هذه السودانيه، الفلفله السودانيه. راه هاد المسائل الحاره راه حتى هي مفيده للذات، انها كتسخن الذات مزيان وكتساعد في الشفاء. والشافي هو الله سبحانه وتعالى، وانما خالق لنا هاد الاعشاب وهاد المنسمات وهذه اللي هي مفيده. المهم
كان هذه هي الجبيبينيه ديال البلبوله بالمنسمات بالاعشاب كما كنت كنوجدها طيله هذه المده اللي انا كنت مريضه فيها. انا وجدتها معكم باش تشوفوا كيفاش كنصايبها وكيفاش كندير ليها. المهم كان هذا هو الفطور ديالي، ناقصو فيتامين سي. يعني اما الا ما عندكمش في شكل اقراص تقدوا انكم تاخذوا واحد جوج ليمونات ولا ثلاثه، تعصروهم وتعصروا معاهم حامضه. يعني هادشي اللي كاين. انا هنايا في الصباح كنت دائما مني كنفطر بحال هكا تناخذ المهم الخبز ديال الشعير راكم شفتوه، كناخذ واحد الحبه اولا قرص ديال فيتامين سي كما شفتوه عندي. هذا فيتامين سي ديال الحامض والاخر فيتامين سي ديال الليمون. ما كناخذهمش بجوج دقه واحده، اما حبه من هنا اولا حبه من الهيل. وفي الغداء عاد باش كناخذ اما ليمونه كناكلها كطريه اولا كنعصر واحد الكاس ديال الليمون. غنقول لكم علاش منين نوصلوا للغدا. المهم انايا كنت فطرت الحمد لله والشكر لله يا ربي. اشنو كنت كندير البنات؟ كنشد واحد الكوكوط وكندير فيها هاد الشيء اللي الا نيوفكم مسدودين فتيقوا بيا راه من اول استعمال غادي نديروا هاد الطنجره ولا هاد الكوكوط هادي وتخشيو فيها ريوسكم غادي يمشي كلشي ونيوفكم ما يبقاوش دايزين وهيتحلوا. هاد القرعه هادي انا مديره فيها فليو والخزامه والورد وشنو مديره والشيح. هادو كاملين نديرهم في هذيك القريعه. درت منها شويه وهذه القرنفل كنلوح حتى هي منها شويه، وغادا نكب عليها الماء ونديرها فوق البوطه انها يعني حتى تصفر الصفاره. مني تصفر صفار. وهنا درت شويه المرد الدوش لانها زوينه كتحل هذيك الجعابي ديال النيف. المهم درتها كتطيب. وهنا البنات انا الغدا ديالي غادا ندير الحوت هو اللي كنت معتمده، والسردين لا غلى على مسكين. كنت كنجيبو بحال هكا وكنغسلو وكندير فيه شويه الملح شويه البزار كنفرشو في اللاطه وندخلو للفران. مني كيخرج كنعصر عليه شويه الحامض وشويه ديال زيت العود وتناكلو. فيتامين دي طبيعي، وضروري تاخذوا معاه كاس ديال الليمون اولا ليمونه ولا جوج. مهم ضروري فيتامين دي. هنايا كما شفتوا الصفاره طابت يعني سخن هذاك الشيء. كنت كنحل الصفاره وكنخليها كندورها في البيوت ونخليها في الدار والشراجم مسدودين. ومني صافي ما كيبقاش هذا البخار يطلع من هاد الصفاره. اشنو كندير هنا اللي راك تشوفوا اشنو كندير باش النيوف ما كيبقاوش مسدودين وما كيبقاوش دايزين وكتشافاو من هذيك المساله ديال النيوفك تيقطروا. اعزكم الله. يعني دقه بطله من اول استعمال تلاحظوها كديروا واحد الفوطه على ريوسكم على راسكم وكتخليوا هذاك البخار يطلع مع نيوفكم. قد ما صبرتوا ليه راه مزيانه كتحسوا بهذاك الشيء كله غادي طالع عليكم مع نيوفكم ولو كيكونوا مسدودين صافي تيتحلوا. وهاد العشوب هادو راهم مزيانين. هذاك الكاليبتوس راه غزال وخطير في هاد المساله هادي ديال الانسداد ديال السدان ديال النيف. غنقول لكم الانسداد الانفي. اللي بالنسبه لي نيوفو مسدودين وكي يسيلوا ليه فراه زوين. هذاك الكاليبتوس رحمه من عند سيدي ربي. الكاليبتوس والشيح ومريوت ومرد الدوش هاد الشيء هذا ما خاصوش يخطاكم. انا راه ولا عندي عطار في الكوزينه ما خاصش هاد الشيء يخطاكم. يعني حيدوا عليا الدوايات. انا ما نكذبش عليكم. انا اول مره تصابيت بهاد الريح هذا مشيت نيشان للفارماسيان عطاتني واحد الخيطمو وواحد الخنشه ديال الدواء. فهاد المره قلت ما هنستعن غير بهذا الشيء بالثومه بهذاك الشيء كله اللي شفتوه معايا من اول الفيديو لدابا اللي كنوريكم. هذا الشيء ضروري كما الروتين اللي كنت كندير شاركته معكم. يعني هذا الشيء راه ما خاصوش يخطاكم وخاصو يكون معتمد عندكم طيله هاد البيريود هذه اللي نتوما متصابين بهاد الرواح هذا. وبطبيعه الحال تحاولوا تبعدوا من حداكم الوليدات ونتمنى الشفاء للجميع. الله يشافي كل مريض يا رب.